السلام عليكم، نرجع فيديو جديد. فيديو اليوم راح يكون على السعر الجديد للهاتف بوكو اكس 3 NFC. تليفون نقص شوية في ال prix تاعو، تليفون اللي ومن اقوى تليفون في الفئة المتوسطة الفئة تاعو. وقبل نشوفو ال prix التليفون هذا، شوفوا ال prix التليفون هذا شحال ولا يدير. ما تنساوش تشتركوا في القناه، دوك الشاركين، ديروا j'aime vidéo، بارطاجوا مع صحاب، بارطاجوا اذا حبيتو. الانستغرام تاعي تلقاوه في الوصف، اللي حاب لي abonner. وين نبداو؟ الانستغرام تاعي قلت لكم روح ديروا abonner، اللي حاب يدير abonner تما ولا عندك. هم ليك تصاور التليفون هذا، درت لكم فيديوهات عليه من قبل. درت فيديو شرحت كاع المواصفات تاعو، واش فيه واش ما فيهش، وشنو العفايس اللي ما عجبونيش فيه. ودرت فيديو ثاني واحد اخر على السعر، زوج فيديو تحت اخرين على السعر تاعو. normalement سما نحط لكم كاع الفيديوهات اللي درتهم عليه من الفوق، اللي حاب يعاود يشوفهم ولا يلقاهم، surtout تاع اللي هضرت عليه واش فيه واش ما فيهش، هذوك اغلبية الناس يحبوه تاع شرح مواصفات اسمو. وهذوك فيديوهات وليت ما نديرش عليهم هاد الايام، خاطر نحسهم شغل ما باش نحس اغلبكم ما يتبعهمش. هاوليك اذا تحبوني نرجع لكم المحتوى قولوا لي. هاوليك هذا يدير 4,000,950، 64 جيجا، هذا نسخة 64 جيجا ماشي 128. لي موراه 6 RAM، هذا كنون النسخ تاعو كاع 6 RAM. هذا 6 RAM و 64 جيجا ب4,000,990، تقدروا تقولوا 5 ملايين، 4,000,950، 4,000,900. نسخة 128 جيجا ب5,260,000، prix مليح. بالنسبة لي أنا عجبني ال prix هذا، شغل اللي يحدي الآن ولا باس كي خاطش تباع ب6.5 ملايين المرة الأولى، راني درت لكم فيديو حتى 6 ملايين، سماو مليح كي نقص هكذا. وهذا ال prix اللي شافوا الفيديو الأول تاع اللي درت عليه، قلت بيا حيولي بهذا ال prix، ومن بعد كي دخلت قلت بصح كي يدخل اول مرة محشي يجيب هذا ال prix. ايوا والله غير صح، دخل المرة الاولى بسعر غالي هو 6 ملايين، دخل ثاني ب prix واحد اخر حتى 6 ملايين، ودركا ولا باس نقص شوية ولا ب4 ملايين ولا بال prix اللي normalement يتباع بهاد الايام. هاوليك هذا 4,000,950 نسخة 64 جيجا. هاوليك prix لي موراه 64 جيجا ب4,000,950. سما كيما تشوفوا نسخة 64 جيجا راه يدير ب4,000,950، ارخص prix ليها. ونسخة تاع 128 جيجا هي 5,280,000، 260، 5,260,000، وكاين prix واحد اخرين فيها. وهذا ما كان فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم فيديو فتكم به. كما قلت لكم اشتركوا في القناة، دوك كاين ديروا j'aime vidéo، بارطاجوا كذا حبيتو. الانستغرام تاعي تلقاو في الوصف، اللي حبيت لي abonner. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.